आपके दोनों प्रोग्राम रिकॉर्ड कर लिया। وكواعب أترابا وكأسا دهاقا الله لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا الله الله جزاء من ربك عطاء حسابا الله إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا ما شاء الله حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا जी वाह माशाअल्लाह لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك الله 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 جزاء من ربك عطاء حسابا ما شاء الله ما شاء الله رب السماوات والأرض رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا الله يوم يقوم الروح